عايش بنتي، انا انسان عندي بو ثلاثه، زوج معاقين، المراة والولد. فهمت؟ شكيت للولايه، شكيت لوزارة الشؤون الاجتماعيه، جاو اهل الخير بناو لي براك. عندي رخصه نتاع كشك مدينة عمر مختار، بناو لي براك. اليوم عندي عام كامل ما بوش يعطوا لي الضوء، ما نعرفش علاش، السبب واحد. شكيت للولايه، هذا الولايه، هذا وزير العدل ولا شو اسمه، فهمت؟ وزاره العدل، للولايه، حقوق الانسان، فهمت؟ ما خليتش انسان ما نشكلوش. انا بو ثلاثة معاقين في الدار، والمعتمد في باله، ووزارة الشؤون الاجتماعية في بالها، والكل في بالها. بالله يعطوا فيه في 100,000 في اربعة من الناس، بنتي اربعة من الناس في توكلها ب 100,000. جاوا احباب الله، فهمت؟ واحد قالوا لي: يا سيدي انت عندك رخصه نتاع كشك، خلينا نبنوها لك. جاوا بنوها لي، عام كامل نتبع فيهم على الضوء، ما بوش يعطوني الضوء، ما عرفتش علاش. شنو الحل؟ شنو السبب؟ الله يعلم به صاحب العلم. بعثت للولايه، بعثت لوزارة الشؤون الاجتماعيه، بشوي بشوي بشوي، معناتها واحد كلهم في بالهم. اليوم عندي عام كامل وانا نتبع فيهم. شنو تحبني نعمل؟ تحبني نعمل باش ننتحر ونقتل روحي ونقتل اللي معايا او في مترو هذايا؟ هاي تنجمي تقريه وتصوريه، هاو واش محطي لك، هاو معناتها واش محطي. معناتها واحد انا حياتي الجمعة هذايا، انا حياتي فهمت باش نحطم روحي ونحطم اللي معايا في المترو، نخسر عليهم 10 لترات essence. هاي تهزيها وطلعيها في الجريده، 10 لترات essence اللي نلقاها معايا في العربيه، فهمت؟ راني باش نحرق. حتى وزارة الداخلية علمتها كاكا، علمت الوالي كاكا، ما خليتش انسان معناتها واحد ثبتهم، فهمت؟ هو ضم الجمعة هذه انا تلازيت، انا عييت من الطلبه. تو الناس بدت لي كشك باش ناكل ربع خبز، نبيع شوية ماء وشوية قلوب وشوية معناتها حلوى. انا بو ثلاثة معاقين، معناتها واحد المعتمد في بالي، الوالي في باله، كلهم في بالهم. توا كيف تعديني وتاع المهم وتاع وزارة الداخلية كلهم في بالهم. علاش ما تعدونيش الضوء باش ناكل خبز؟ احباب ربي باش يعاونوني، انا مش طالب منكم فلوس، الناس باش تعاوني، باش ترحمني الناس. 60 سنة انا ما عادش اعصاب وقلب. هو عندي وما يثبت وبعثهم لهم من وزارة الداخلية ومن الولاية ومن وزارة الشؤون الاجتماعيه، دوسياتي الكل عندهم. وعلاش ما تعدونيش الضوء باش ناكل خبز؟ الله يعلم علاش. مازالت الرشوة والاستبداد مازال، ما عنديش باش نعطيهم نتاع الرشوة باش يعمروها لي. يعني حنون مازال الظلم، يحبوا نحط لهم مترو ولا بتاع 10 لترات essence واللي معايا. ها هو زاد ها مشيت لهم، واحد قال لك لا، هذا يتبع وزارة الشؤون الاجتماعيه. وزارة الشؤون الاجتماعية بعثت لها 20 جواب، ها الكل التواصل والكل. والله ما نعملها لهم انا قبل رمضان، في قبل رمضان فهمت، نحطم روحي ونحطم. انا ولادي يقعدوا يطلبوا واحد بعمري، معاقين بكاكيش. الولاية في بالها والمعتمد في باله ووزارة الداخلية في بالها والكل في باله، حتى ربي في باله. عليها الظلم والاستبداد. وين نمشوا نطيشوا رواحنا نحن؟ الثورة قامت على المعاقين وقامت على القلال شوية، لا قامت لا على قلال ولا على زواج. اللي شد كرسي يضرب في شهرية، والواحد يضرب العشية ينادي بسيدي بوسعيد، هو شو اسمه يحتفل، والقليل كان الجيم شكون اللي حن عليه زوالي كيف ما تماش الله وليه ربي ياكله عليه. هاي تحبوا معناتها كل مرة فضايح معناتها تصير لكم. المرة هذه نعمل لكم فضيحة في المترو ولا في الترام، نحطم معايا وباش نستذنب بها، نخاف ربي ونصلي، خلينا نستذنب بهم، هم ذنبهم عليا، خلينا نستذنب بهم، خاطر الشر يستذنب ما يستذنب، فهمت؟ الشر يعمل بنتي يعمل اعمال ما يتعمل. شنو هذا؟ اللي باش يتفرج في الفيديو هذه ايش تقول له؟ كيفاش يتصل بك؟ كيفاش يتصل بيا؟ مدينة عمر مختار، مدينة عمر مختار، صالح اليحيوي، فهمت؟ والوالي كلهم يعلموا كلهم معناتها واحد. انا لسان قلت لك احباب ربي لموا جمعية، لموا وبنوها وقدوها معناتها وحضروها وركبوا لها باب، وكل عام كامل نتبع فيهم على خيط ضو ما بوش يعطوني. الله يعلم صاحب العلم علاش، الله يعلم علاش. الوالي في باله، ووزارة الداخلية في باله، قلت لك الا ربي من فوق في باله، بين اللي نبات وليلة نتعشى وليلة لا. عليه هذايا؟ ها؟ علاه انت تتعشى وانا مش طالب منك فلوس، طالب منك خيط ضو باش يرحموني احباب ربي. احباب ربي قاعدين يرحموا فيا، بنوها وحضروها. مش طالب منكم فلوس يا سيدي، بروا يا سيدي رواحكم، تعطوني خيط ضو خلينا ناكل خبز.